صباح الخير، كي صبحتوا؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحة والعافية ان شاء الله. راني طليت عليكم، نسقسيكم على صحيحتكم، كيف راكم دايرين مع السخانه؟ ان شاء الله تكونوا مليح. البارح راحت تريسينتي، تشوطنا مليح مليح مع السخانه. ربي يكون معنا ان شاء الله ويقينا من حر جهنم. قبل ما نبداو الفيديو نصلوا ونسلموا على سيد خلق الله محمد صلى الله عليه وسلم. بديت لكم الروتين تاعي بقهيوه، الله الله نقعد بها راسي. اليوم رايح ندير لكم روتين تاع تزرزيق، تاع ميمان، تاع حكان، تاع ايزيس. تشموا معايا ريحه la javel ان شاء الله، ونديروا تغيير في بيت القعاد ان شاء الله يا ربي. كملوا معايا للاخير ورانا نحكيو قصارين والفيديو راه يمشي. هنايا درت شوية بريوش pain suisse، درتو بوصفة اقتصادية جدا جدا. إلا حبيتوا الوصفة خلوا لي في les commentaires ونعاود نديرها معكم إن شاء الله بإذن الله. هنايا درت قهوة كحلة، الله الله طيبتها في الكسرونة. أنا مازلت نبغي نطيب القهوة في الكسرونة، عندي presse، عندي بقراج، عندي، ونبغي نطيب القهوة في الكسرونة. ما على باليش كي نشمها تجيني هكا ريحة الصغر، ريحة الميمة. بكري ما كانت تطيب لنا في البريق. كي نشمها كيما هكا تجيني هكا الريحة، نحس باللي ما راهي في الكوزينة راهي طيب وانايا نط على هذيك الريحة، ما على باليش انا نحبها. هنايا صباح بكري جا الماء، جانا بكري، جا بالك 6:30 7 هكاك. بالنية كي سرحت الزوج للخدمة جيت انا هنايا قلت نغسل هذه الكراسة، غسلت المرمله هذيك الجيريكه اللي راكم تشوفوا فيها. ومن بعد كينا قلت علاه ما نصورش مع خياتي نحفزهم شوية، جبدت ذوك الكراسة ودرت لهم جافيل وايزيس، ما خليت والو، ما خليت لا كراسة لا طابوريات لا جوارك لا حتى حاجة. انا لازم نعمر الجيريكات parce que هذه السكنة اللي راني كاريتها ما فيهاش ال réserve، و ça dépend زعما باه ندير انا réserve ça dépend ما نبطش فيها، ça dépend 6 شهور عام ما كاش كيفاه. حكيتهم زين زين ومن بعد كينا هنايا شللتهم. هنايا بديت مع هذه الطاقة، شوفوا الغبار الرملة، حنا كي تضرب عندنا الرملة ما تخلي والو، ما تخلي لا برا لا داخل، تدخل لك من تحت الباب، تدخل ما على باليش انايا. اني نعمر في هذيك الباسينه. هنا درتهم يقطروا باه نعمر الجريكه داخل في الكوزينة، والكراسة ندخلهم في بلاصتهم. اليوم ان شاء الله جبت لكم همسة خفيفة ظريفة ان شاء الله تعجبكم. ماذا بيكم تقولوا لي راكم باغيين نحكوا في الفيديوهات تاوعي، تكتبوا لي les commentaires كاش عفسه راكم باغيينها، كاش وصفه، وانايا ما عليا غير نطبقها ان شاء الله باذن الله. بعد ما حكيت هذوك الكراسة ودرتهم يستقطروا ينشفوا، جيت هنايا لل chambre تاع بيت القعاد وين التلفزيون. انا يا دايرة تلفزيون في ال chambre، مانيش دايرته في الصالون parce que الصالون خليته غير للضياف. هنا جيت ليها، شوفوا كيف راهي دركا نقلبها كاع حاجة واحدة اخرى. هنايا جبت lingettes وحكمت، نقيت السلة، نقيت الطاقة. دركا تشوفوا كامل معايا الباب بلاكار ما خليت حتى حاجة، برت فيها قلبي، رجحتها قعدة تاع زمان، تاع ماتنا وجدودنا، وقعده بسيطة. انا من محبين البساطة، من محبين البساطة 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 البساطة. عندي وين ندير قاعدة الله الله وين ندير، بصح انا نبغي هاد الصوالح، ما على باليش انا نبغيهم، نبغي صوالح تاع بكري، نبغي قعدات تاع بكري، نبغي جمايع تاع بكري. انا من نوع المحبين للزمن الجميل، رغم اني ما عشتوش الزمن الجميل. شوفي يا اختي، وش راح نقول لكم، هذا الناس اللي راهم يتجرحوا بالكلام واللي يتدخلوا فيما لا يعنيهم، حبسوا نقطة إلى السطر هنايا وتحبس. شوفي ربي ما خلقكش باه تجرحي عباده، ربي ما خلقكش. تتدخلي فيما لا يعنيك. ربي خلقك تصلي له وتدعي له وتطيعيه، ما خلقكش déranger الغاشي بكلام الناس، ما خلقكش تسقسي وحده علاه وليدك ما نجحش، علاه بنتك شا كانت دير عام كامل ما نجحتش. ربي ما خلقكش باه تسقسي وحده علاه ما ولدتيش وشكون السبب. ربي ما خلقكش علاه انتي تسقسي وحده علاه ما زلتي عايشه في الغبينه وصابره للزوج. ربي ما خلقكش لهذا الصوالح. لازم تقعد الانسان يقعد بينه وبين نفسه ويقول لماذا خلقت. دايما يسأل هذا السؤال على نفسه، لماذا خلقت انا؟ كي تطرحي هذا السؤال على نفسك لماذا خلقت، تعرفي واش راح ديري، تعرفي الصح من الخطأ، تعرفي وين تمشي وين تهدري. كفانا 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 من التدخل. ما تكونوش متطفلين، ما تتدخلوش في الغير. امرأة عايشة مع راجلها ربي سهل عليها، جابت ذراري ما جابتش ربي سهل عليها. امرأة عايشة مع شيخها وعجوزها ربي سهل عليها. هنايا شديت هذه الطاقة ثاني مسحتها كاع من الغبار. كانت نهار ما قبل ضربت الفوتسابل، ضرب الرملة، لازم نقيها وما كاش كيف نقيها، لازم نقيها ب lingette باه هذيك الرملة تتنحالي. وهنا راني دايرة لها هذا ال rideau على جال الناموس والذبان. البلاصة اللي فيها الناموس بزاف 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 بزاف، ما نقدرش نوصف لكم. هكا وفي l'étox وندير l'appareil، ولو كان نغفل النهار نحي ذيك l'appareil الناموس ما تقدريش تقعدي، ما تقدريش ترقدي فيها. بلاصة المنطقة généralement فيها الناموس، زعما ماشي غير. هنا شديت هذا البلاكار ثاني تينا فوتت عليه قاعدتينا، ثاني تينا مسحته قاعدتينا. هذه هي. شوفي يا اختي، الهاي في صوالحك، اقراي سورة البقرة، اقراي ورد من القرآن، سبحي. واش راح نقول لك، كاين بزاف صوالح، كاين بزاف. الهاي في شغلك، في شغلك، غسلي مع عينك، نقي خزانتك، نقي ال bibliothèque تاعك. ما تلهيش في الغاشي، ما تحطيش مع الغاشي، ما تحطيش مع فلانه وفلتانه ودايما في البالكاوات، في التواقي، في les blocs، مجمعة شاده وحده على شغلها، شاده وحده على قرايتها. يا اختي الهاي في روحك، الهاي في روحك. ما كاش واحد كيما اللي يلها في روحه. بلعي بابك، الهاي في روحك، خدمي صوالحك. هنايا بعد ما مسحت كامل، مسحت الغبرة قاعدتينا، درك نديرلها رغيوه الله الله بإيزيس وجافيل، نحكها على الاطراف بال balai وال frottoir ونفرشها. الفيديو يمشي وانتم راكم تشوفوا، وحنا رانا ننصحوا في بعضنا. معليش وحده عندها نصيحة تحطها لي في les commentaires، انا اقبل النصيحة من كبيرة او صغيرة. انا وحده متصارحه مع نفسي الحمد لله، انا نقبل النصيحة. الانسان لازم يكون يعرف كيف يسير حياته، كيف يمشي. لازم يعرف روحه هو ليه ربي خلقه. هو ما خلقوش يدير المشاكل للناس، هو ربي ما خلقناش باه نديروا المشاكل لبعضنا، باه نديروا نجو بعضنا بالاسئلة، باه نكونوا سبب حزن مثلا في كاش وحده، في مراة ولا في راجل ولا كيما كاين عند النساء كاين عند الرجال. هذه الهضرة ماشي كاينه غير عند النساء برك، كاين رجال تصيبيهم ثاني تينا يحكوا كيما هكا ويديروا نجو في الغاشي، وانت علاه راك هكا وانت راه منا وانت منا. علاه كل واحد يلها في روحه يا سيدي. هنايا لازم ندير هذا القطرة تاع la javel. ما على باليش انايا ما نسيقش بصانيبو، انا نسيق بجافل. كي نكمل ونشم ريحه la javel نحس بالنقا، نحس بالنقا. صانيبو نحسو يقعد غير هذيك 10 دقائق ربع ساعة ومن بعد كي تروح الريحة تاعو، ماشي كيما جافيل. هنايا قاعدتنا فوت عليها بالنشاف بجافيل كيما شفتوني، ومن بعد كينا رايحة تكون التغيير تشوفوه معايا كيفاه. هنا جبت ال tapis تاعي وجبت فراش تاع زمان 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 زمان. الله الله، شوفوا لي ذيك القعدة، شوفوا لي ذيك البساطة، هذاك الجمال. كي تشوفي كيما هكا صار ما تريحيش نفسيا. تصيبي الدار الله الله باردة نقية، تفحفح بريحه la javel، ماشي تشمي ريحه النقا. اللي وصلت هنايا تخلي لي ورود على حساب هذا الورود اللي راهم في الفراش في les commentaires. فضلا وليس امرا، شوية partage، les commentaires شابين كيما نتوما، les j'aime، ما تنساونيش بهذاك ال j'aime، فرحوا قلبي بهذاك ال j'aime. كي نشوفوا على بالكم نزيد نتحفز. على هذه السمانه ما حطيت لكمش parce que ما لقيتش التجاوب مع الفيديو التالي اللي حطيته، ما كانش طالع، لا les j'aime لا مشاهده لا والو. نتمنى منكم تفرحوني وتطردقوا هذا الفيديو على حسب هذه القعدة البسيطه. اين هم محبين البساطه؟ وين راكم يا اللي كيما انا تبغوا قعدة عروبيه؟ الله الله، شوفوا ديك القعدة كي تقعدي هنا تبراي.